السلام عليكم. في هذه الفقره هذه غادي ندير درنا قبل دو دغوات كيكونوا قلنا باراليل ولا سيكونت فيها بيربونديكولير وباراليل فيها ستريكتومون باراليل ولا كونفوندي. هادشي في الفيديو اللي قبل من هذا. في هذا عندي 3 دغوات. ناخذ لا دغوات الاولى هي غندير اون دغوات باراليل على دغوات دي. دونك دائما ركزوا معايا باش تعلموا ترسموا بالكومبا. دونك قلنا كناخذ دو بوين وكناخذ واحد لو بوين على ليكستيريور ناخذها فيما بغيتي. دونك كنعبر هاد لا ديستونس اللي خديت هنايا وكنهز. دونك دائما كنضغط الضغط ديالي فين كيمشي لا بريسيون كتمشي لهذا باش ما نغيرش الفتحه. وهذا كيكون كنرخي يدي هنايا كندير لاخ هنايا كنعاود نعبر هاد لا ديستونس هادي باردون وكنجي نحط هنايا وندير لاخ. ها واحد لا دغوات باراليل حيت كيخصوني دو بوين. دونك غنرسم لا دغوات باراليل هاد دي يعني دونك هاد لو بوين وهاد لو بوين هذا غنسميه دي. دونك غنسمي هذا دي 1 هذا دي 2 اونتر بارونتيز توجور. دابا عندي دو دغوات باراليل غنزيد. دونك اون غنكتب هادشي اللي عندي هنايا اون دي 1 باراليل ا دي 2. هذا المعطى الاول. غندير دابا اون دغوات اون تروازيام دغوات باراليل ا دي 2 يكون باراليل دي 2 من غير هذا. دونك غنعاود ناخذ لو كومبا عندي دو بوين هاهي هادي وهادي بلا ما نعاود ناخذهم. غناخذ غير اون بوين على ليكستيريور. دونك غنعبر على لا ديستونس هادي عاوتاني لا ميم شوز غنهز عاوتاني ونحط هنا ها هي. غنجي عاوتاني نحط هنايا ونعبر هادي ونجي هنا. دونك ما كنرسموش الياتوارمون غيولي عندي تخوازيام دغوات. دونك غنرسم لا دغوات دي 3 دي 3. دونك عندي اشنو عندي دابا اي دي 2 باراليل ا دي 3. مزيان. دابا لحد الان مازال كنخربقو ياك. دي 1 باراليل ا دي 2 دي 2 باراليل ا دي 3 بزاف غيكون مع راسو علاش هادشي كامل. دابا في ليكزارسيس مثلا يقدر يعطيك هاد لي دوني هادو دي 1 باراليل ا دي 2 دي 2 باراليل ا دي 3. انت شنو خصك تخرج؟ دونك هاد دونك هادي هي انت اللي خصك تجاوب عليها. دونك كوا الا عندي دي 1 باراليل ا دي 2 دي 2 باراليل ا دي 3 دونك دي 1 باراليل ا دي 3. هادشي اللي خصك تخرج نتايا حيت حنا خدينا دي 1 باراليل ا دي 2 وخدينا دي 2 باراليل ا دي 3. الاستنتاج ديالنا هو غادي يكون دي 3 باراليل ا دي 1. دونك دي 3 باراليل ا دي 1. دونك لا بروبريتي شنو غنديرو حنا في لا بروبريتي؟ ملي كنقولو بروبريتي يعني جينيرالمون بروبريتي. دونك الا عندي دو دغوات باراليل اللي خدينا في الاول سي دو دغوات الا كانوا مستقيمان متوازيان سون باراليل alors toutes parallèles à l'une. اذا كان واحد زايد واحد ثالث كيوازي واحد فيهم راه اوتوماتيكمون غادي يكون كيوازي الاخر. دونك alors toutes parallèles à l'une et parallèles à l'autre.
كل موازي لأحدهما يكون موازيا للآخر. دونك هذه هي لا بروبريتي. دابا عاوتاني إلا خديت دو دغواط باراليل، غنعاود نرسم دو دغواط باراليل هنايا. دونك دائما ميم ميثود باش تعلموا ليها، حيت كاينه لا ميثود اللي لقيت بالبريمير يعني دو دغواط باراليل كدير ليكير. هنايا انا كنستعمل لو كومبو باش نتعلموا ليها. دونك غناخذ عاوتاني دو بوين، ها هما غناخذ اون بوين ان بوين ا ليكستيريور، ها هو غنعبر هاد لا ديستونس هادي هانتوما. كنحط هنايا كدير ان ارك، كنعاود نعبر هادي، غنجي نحط هنايا وكنعاود ندير لاخ هنايا باش ندير لو دوزيام بوين. كنرسم لا دغواط دي دو، دونك هذا دي ان وهذا دي دو. دابا غادي ناخد اون دغواط بيربونديكولير ا دي دو، ماشي باراليل، بيربونديكولير يكون عمودي. انا ما عنديش ليكير، نتوما تقدروا ديروها، ولكن انا غنفك راسي. يعني خصك تعرف تفك راسك الا ما عندك واحد وسيله. انا ما عرفتش فين توضرات ليا. غناخد غنعبر هاد لي دو بوين هادو، دونك غندير واحد لاخ هنايا، واحد هنا، كندير عاوتاني هكا وكندير هكا. دونك خاصني نلاقي هادو، حيت ما خصهم ضروري يتلاقاو باش يعطيوني ان بوين. دونك لا دغواط بيربونديكولير ا سيت دغواط غادي يدوز من هاد الجوج ديال لي بوين، لي دو بوين، ها هو. دونك دي دو هذا غنسميه دي 3. دونك شنو عندنا؟ اون اشنو خدينا دي 1 باراليل ا دي 2 اي وخدينا دي 2 بيربونديكولير حيت عندي اونغل دغوا هنايا، اي دي 2 بيربونديكولير ا دي 3. دونك يلا في نظركم شنو غادي نستنتجو باش نحطو لا بروبريتي؟ دونك عندنا دي 1 باراليل ا دي 2، دي 2 بيربونديكولير ا دي 3، اوتوماتيكمون غادي يكون دي 3 بيربونديكولير ا دي 2 بلا ما نجرب. غادي يكون دي 3 بيربونديكولير، غادي نكملها بالمسطره. دونك مغاديش نمشي وغادي نلقى بلي راه كاين اونغل دغوا هنايا. دونك يقدر في ان اكزرسيس يعطيك دي 1 باراليل ا دي 2، يعطيك دي 2 باراليل بيربونديكولير ا دي 3، وانت غتستنتج بلي دي 3 غيكون بيربونديكولير ا دي 1. وهاد لي بروبريتي راه ماشي غير في بروميير اني كنستعملوهم، راه ديما كتكون انت غادي في الباك مثلا ولا في تروازيام اني ما عليك ما بك شي تمرين كتكون محتاج هاد لي بروبريتي هادو. دونك خص ديما يكون عندك في الراس. دونك دي 1 بيربونديكولير، دونك هذا الرمز ديال بيربونديكولير ا دي 3. هاد لي سامبول هادو ديال بيربونديكولير باراليل راه بحال كنصغروا. دابا هذا كنقولوا هذا عمودي على هذا، راه كنصغروا بحال درنا التصغير. هذا الرمز كنحطوه هنا، راه غير ما كنبغيوش نديروا زوايا قائمه هنا باش نبينوا بيربونديكولير. وباراليل كيكونوا عندي دو دغواط باراليل كنصغر وكندير دوك جوج الاشارات هكا، حيت كاين اللي كيتخلط ليه باراليل مع بيربونديكولير. دونك لا بروبريتي 2 هادي 1 هادي 2 propriété 2 سي اشنو خدينا في الاول؟ دي 1 باراليل ا دي 2، سي دو دروات، سي دو دروات sont toujours parallèles, sont parallèles alors هذا عمودي، يعني كل عمودي على أحدهما يكون عموديا على الآخر. alors tout perpendiculaire
à l'une et perpendiculaire à l'autre. كل عمودي على أحدهما يكون عموديا على الآخر. دونك هنا غادي ندير هنا إكزومبل 1 وهذا إكزومبل 2. نتمنى انكم عاودتوا استفدتوا ان شاء الله. بارطاجيو مع اصدقاء ديالكم، وراه الدعم عبر الانترنت لا زال متوفرا. التواصل اليومي بين الاستاذ والمشترك الى جانب حضور اولياء اموره باش كيتبعوا الخدمه ديالو عبر الواتساب واش كيخدم ولا ما كيخدمش. نتمنى لكم كامل التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.